الصورة حلوة. يلا يا محمد. ايوه ورا عمل. عايش. ثاني واحدة. بص انا بقى لو ضربت كده يبقى لو بتاع ده عليه فوق بس بتاع فوق ماشي؟ يعني ركز مع الصوت. عايش. عاش قوي. ركز مع الصوت. خليك تاني، ركز مع الصوت. نفس الحركة تمام مظبوط عاش عاش قوي تمام عاش يلا يا فندم انا برضه عايز معاك كورة تاني عشان نشوف هنروح فين ماشي. اوكي. ماشي يا عم.